سنيمو في الغابة نتاع طولقه. ان شاء الله غابه شباب بزاف، sauf لازم لها شوية تتنقى، مانيش باغي نقضب لكم من تحت parce que كاين. حمية طونغا القالة، الحدود الى تونس من 250 كيلومتر على تونس. مشينا فطورنا من مدينة قريبة من محمية طونغا ورحنا فطرنا في المحمية. يقولوا بلي في الطبيعة الواحد ياكل بزاف، وهذا ما لاحظته على تسنيم وسجا بالفعل. من بعد الفطور رحنا ضربنا رحلة بالقارب مع التايلاندي مشهور بزاف في القالة. جيت حطينا رجلينا في شاطئ لاميزيدا، تلقينا البوطي قارعنا باش ينقلنا لشاطئ بوطرويشة. الطريق كانت طويلة شوية بين شاطئ لاميسيدا وشاطئ بوطربيشة. على طول الخط كانت هناك شواطئ عذراء رائعة في الجمال. الوصول إليها بالطبع يكون عن طريق البوطي فقط، يعني ما عندهاش طرق اللي توصل لهذاك الشاطئ. تلقينا بزاف ناس دايرين تخييم ودايرين les bivouacs ما شاء الله. هنا سأستعير عبارة قالها المعلق الرياضي عصام الشوالي، هنا سأسكت قليلا. فقد تمتعوا بهذا صفاء هذه المياه. هنا هذه المنطقة هذه منطقة محدودة بجبلين، يعني لا توجد أمواج في هذه المنطقة. المياه صافية جدا، تكاد ترى الرمال من تحت. تونس راهي مور هذا ال rocher، هذا ال rocher هذا موراه كاين تونس. انا في الحداده تاع تونس. وين يبيعوا المرجان تاع القاله، شفتيه؟ هاليك هنا وين يبيعوا المرجان في القاله. القالة مدينة مشهورة بالمرجان، اسموها كذلك مدينة المرجان. هكا هادو الحلي كامل، هادو les bijoux كامل مصنوعين من المرجان. ال souvenirs تاع القالة. voilà سلمك، سلمي عليها. هادو مصنوعين كامل ب les coquillages. هادو الصوالح كاع مصنوعين بالمرجان. مرجان صحيبي تاع القالة bon souvenir. شو ربي يبارك كيما خرجوا. هادو كاع الصوالح مصنوعين بالمرجان المستخرج من شواطئ اصحابكم وهذا انا جايين من الغرب حنا. الله يبارك خير الناس. جايين من استراليا، كاينين من الوهران، كاينين مرحبا بك. ميناء القالة صراحة من أجمل الموانئ الجزائرية التي رأيتها. ميناء كما يقولوا مستف مستف نيشان ما شاء الله، وناسه تانيك في قمة التمتع. الصيادين في ميناء القالة يستعدون إلى رحلة جديدة، إلى رحلة صيد جديدة. كانت لنا معهم هذه الدردشة القصيرة. صيد موفق إن شاء الله، إن شاء الله مربوحة إن شاء الله. ساشك تخيطي دروك نشوفوا اصغر صياده في الجزائر. ساجة راها تخيط، ساجة ولات pêcheur. ها هي عمي، ها هيا ساجة، هيا خيطي. تسنيم ولات تخيط مع les pêcheurs تاع القاله. تسنيم اش غادي تصيدي لنا؟ قولي. برافو، صحيت، شكرا، ربي يحفظك. تسنيم هاك خيطي خيطي حبيبه. صحيت صاحبي.